البنات اليوم فرحه نتاع بنت ولدي. البنات اليوم الفرحة تاع بنت ولدي الكبير، ربي ان شاء الله يكمل لها ان شاء الله الماستر والدكتوراه والدنيا كاملة، واللي بغات ان شاء الله فرحه تاع الباك ربي ان شاء الله الزغروته هذه نهديها لها في الباك. وربي يبارك اللي نجحوا اليوم ان شاء الله، يا ربي يصلحهم ويبارك لهم ويكملوا ان شاء الله المسير تاع الدراسة لاخر نهاية، ولو انه العلم ما عندوش نهاية. هذه طمينه تاع بنت ولدي الكبير نور الهدى، ربي ينجحها يا ربي ويكمل لها يا 16 معدل ما شاء الله. العاقبة لهذا التلاميذ تاع اليوم كله العاقبة تاع الباك يجيبوه بعد لا معدل، ونزغرتوا لهم هكا بعد كش ما عندناش حنا. هذه طمينه احنا قبل قلينا الدقيق خبيناه حطيناه شاجي، ودركا نديرو الزبدة والغرس، نديرو النص الكبير غرس والنص نتاعو زبدة. اللي تحب دير تاع البقر تاع الزبدة تاع البقر دير، اللي تحب دير الزبدة هذه دير. وربي يكمل كل تلاميذ ويصلحهم، الصلاح هو الاول ان شاء الله، يصلح ذرية يا ربي. دوكا الطمينه تاع بنت ولدي نور الهدى ان شاء الله البيان، ومبروك لكل التلاميذ، وان شاء الله مازالت عمتها بنتي انا ان شاء الله تخرج يا ربي، يتخرجوا كل التلاميذ ان شاء الله كيما هكا ويكملوا المشوار 18 سنة قرايه. الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن، ربي يحفظ كل التلاميذ ويبارك عليهم تبارك الرحمن على كل اللي جاب معدل مليح. شوفوا البنات دوكا لحنا هاو دقيق مقلي لحنا عليه زبدة وغرس مذوبين، انا قلت لكم نص الكبير الاخر غرس ونصه زبدة. ودرك انا نحب نبدا شوية زهم ويحرب، نحب نبدل لها الذوق تاعها بالكاوكاو. انا نحب ندير الطمينه تاعي الكاوكاو نقليه مليح ونلوحو باش تجي بنينه. الكاوكاو يعطي لها نكهة روعه معاها. ان شاء الله ربي ينجح كل يا ربي، هما يصلحوا الاول الاولاد والبنات ومن بعد المعدل ها ومعليش. البنات شوفوا طمينه بالكاوكاو يجي روعه، تجي تحفة، تجي تحفة. الطمينه بكري نتاعنا احنا عندنا الطمينه نتاعنا خاصين بها تاع الشرق عالمية، ونزيدوا لها الكاوكاو. البنات هاي النتيجة تاع الطمينه على الاخر ان شاء الله من بعد القهوة بالصحة والهنا، وكل ناجحين والعاقبة تاع الباك. وعندنا حتى حنا راح يقابلوا الباك البنات وزراري، ربي يفرحنا بهم وزغرتو كيما اليوم. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنت نوجدوا الطمينه نتاع بنتي، كملت المشوار تاع الدراسة، كملت الماستر تاعها اليوم التخرج نتاعها ان شاء الله ربي يكملها بالعمل ويفرح كل اي وليه اللي نجحت ان شاء الله.